الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. كيف الحال؟ إن شاء الله طيبين. اليوم جبت لكم تقرير عن الدجاج الفيومي البيور. وهي سلالة مصرية قديمة، ترجع أصلها إلى مدينة الفيوم في مصر أو منطقة الفيوم، ومعروفة. وتمتاز هذه السلالة بكونها تنتج ما يقارب 200 إلى 240 بيضة بالسنة، متفوقا بذلك على الدجاج البلدي. وكما أن لحم وبيض الدجاج الفيومي متفوق بالطعم على الدجاج البلدي. يمتاز الفيوم أيضا بما يلي: واحد، مقاومة الدجاج الفيومي للأمراض عالية جدا ومناعة قوية. متوسط إنتاج البيض حوالي 200 إلى 240 بيضة سنويا. 3، يتحمل درجات الحرارة العالية والبرودة. 4، يتحمل الملوحة العالية. 5، يعيش في التربية المكثفة، يعني ممكن تجيب كميات كتيرة يقعد سوا. والمزارع المفتوحة يفضلهم مربي الدول الأوروبية لأنه يقاوم ويدافع عن صغاره بكل قوة. 6، سرعة النمو، سريع في النمو. 7، الدجاجة تبدأ بالبيض في عمر أصغر من البلدي. 8، أكثر في اللحم ولذة بالطعام. وبالنسبة للصفات الإنتاجية، تقسم إلى: 1، متوسط وزن البيضة في عمر 21 شهر، 43 إلى 45 جرام. القشرة جيدة وقوية ولونها عاجي. 2، عدد البيض المنتج خلال العام 240 بيضة تقريبا. متوسط وزن الإناث عند النضج الجنسي، النضج الجنسي ده بعد 21 أسبوع، 1150 إلى 1370. وعند نهاية فترة الإنتاج 1250 إلى 1550 جرام. والله الفيومي ده انتهى هنا، لحد هنا يكون التقرير. معلش التقرير البسيط، ان شاء الله اذا هنا بجيب تقارير مفصل ان شاء الله المرة الجاية. والفيومي ده غايته هنا عندنا في الحاج يوسف بين 4000 و3000، 3.5 ده سعر الهناي. واحيانا في مربين بيبيعوا الهناي ب6، الديك او الجلادة ب6000. ينفع والله لمشروع تربية، لكن محتاج حوش واسع ومحتاج زول عنده خبرة. وإن شاء الله حد هنا انتهت